شربت الكأس يوم صفا زماني من الينبوع في أزهاه مربع، فيا نعمى ليالي اللواتي بهن شربت كأس الحب مترع. شغفت بحب فاتنة كعاب، وهمت بمنظر منها ومسمع، وألبسني صباها من هواها جناح مغرد بالروض مولع. فرحت بحب فاتنتي أغني وأشدو في حديقتها وأسجع، وغارت نشوة الإلهام لما أخذنا من كؤوس الهجر نجرع، وقد حاولت أن أسلو فكانت محاولة من الهجران أوجع. فإن حدثت في النسيان نفسي رجعت لما مضى والعين تدمع، وإن عالجت نفسي بالتأسي رأيت شذا هواها قد تضوع. لقد أضن الهوى والهجر قلبي، وقلبي من هواها ليس يشبع. وكم خطأت من قد قال يوما ألم تك في الهوى تعطي وتمنع، فكيف أراك تشكو اليوم هما وكنت على الأسى أقوى وأمنع، وتأرق موجعا من ذكر عهد طويت زمانه فمضى وودع. فقلت لعاذلي مرت عقود صبرت بها وقلت الصبر أنفع، وقال العقل يا هذا تجلد فما لك لا ترى إلا مروع. فرحت أحاول النسيان دوما وبالسلوان عما كان أطمع، فما طابت محاولتي لنفسي وما لقيت بقلبي أي مرتع. وبت إذا عزمت على التناسي أرى صوت الهوى أقوى وأسرع، فأطلق في مدى الذكرى جناحي وأعصر من طلاها الكأس مترع. وروعة حبنا أنا كلانا نقول لبعضنا إني لأولع، فأشقى بالغرام مدى حياتي من الينبوع ملء الكأس مترق.